خوتي انا مانيش راح كيما نقولوا نرد عليها ولا نهضر عليها ولا هذه ماهيش دايرها كاع في الحساب، déjà ما نعرفهاش. هذيك تاع عورة طلعت لنا، الشعب الوهم ردها لنا ترند، هي طلعت لنا شناها حنايا. بصح انا مش راح نرد عليها، كون نحرش بها و même temps السبه قلبي باه ندخل لكم في واحد ال sujet فما خفيف ظريف. الكلبة هذه يا خسرة ودي اسمح لي اللي بغيت ربي، والله غير دائما ندير الغلطة وماما كاع ما يشبههاش حتى les hommes. شغل انا وليت نقول شغل كلبه بنت الكلبة كاع كلاب، اي نقول اسمح لي حبيبي كريثه. هذه خاوتي هذه عندكم كي دايرة خاوتي، عندكم اللي عند ربي بعيدة. هذه قادرة ترقد وتنوض تصيب روحها صح كيما تقعد طول كيما هكذا، عينيها دايرين شغل عين تخرى وعين تحوس على الكاغط باش تمسح. كي دايرة شتو يا جماعة؟ ما سقسيتوش رواحكم علاه دايرة هذاك دير ذاك الخمار شغل تحطو برك، هي ما بيهاش زعما الحجاب، هاي ديروها parce que هذيك بلا هذا كريثه ما تشبه والو، شغل هذاك شوية مكوف الحالة شوية. امنوني خاوتي اقسم بالله عندي صاحبي اللي هي في البلاد ينوض دائما مع ال11، ينوض مع ال11 تاع الصباح يوميا، ينوض مع ال11 يدير direct كارو زطله على الريق، كارو زطله وبالتحراش كارو وافي، ما يهمش العجينة ما يزينه، المهم يضرب يسنقع مخه. كي تلحق 12 الوحدة يدي وحده زمبريطو، يطلع البلاصة عندنا في البلاد سموها غار الضبع، يشرب l'alcool فما كل يوم هاك، وفيه الحب في وجهه، سنية طايحين. اقسم بالله يا جماعة لا شباب عليها. المهم خاوتي على بالك قلت غير زوج كلمات حسيت روحي كثرت عليها الهضرة، على بالك ما بتسواش كاع، انا عندي ما شغل ما كاش كاع هذه. المهم كون ما طلعتش وقالوا لي النور يدير عليها زعما ما نهضرش عليها، l'essentiel bon نضرب تدويشه نحب تدويشه ننساها صباح كاع ناسيها. المهم خاوتي ندخل لكم لل sujet اللي قلت لكم صدق قلبي ضروري غير باه نهضر عليه. خاوتي بصح انا هذو les réseaux بينوا لي باللي في l'Algérie الشعب العيان والفرشه والخاطي وال niveau هابط اكثر من اللي يحصولها niveau طالع، عبالكم عليه. صنعتوا شغل مؤثرين، دير هكا حتى يقول لك المؤثرة بغات تدخل تسيبها هي متاثرة، فيها تاثر هذيك، لا موهبة لا محتوى لا تابونو وخلاص، واللي عنده محتوى موهوب ومنا ما تابونيوهش. لكن تدخل الفيسبوك تطلع حتى تخرج لك منى الامام اخر ظهور لها. شكون دي منى الامام؟ كي تقول لك شكون ذاك منى الامام شنو نجاوبك؟ نقول لك هذه كان اختها كانت خاضيه هذاك ال chanteur مش عارف شكون بن شنات ولا كيف، شكون هذه حتى رجعتوها مؤثرة؟ الاشخاص راكم تقولوا عليهم مؤثرين، تقولوا عليهم فنانين، فهمت انايا؟ تما انا شنقول كي هذوك مؤثرين وفنانين؟ انا واش نقول؟ من 2016 وانا ندمر هذو بالله من كلمة انا، ودرتهم كاع les blagues les podcasts tournage برا، حتى تاع مستربين وخدمتها صاميتها شغل تاع مستربين، نغني الراب وال problème rap comique، ونغني غنى واحد اخر كيما تاع الشعري واللي يغمني الغنية التي لا تموت ما عندهاش مده صلاحية. ودرت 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 محتوى تاع كيما نقولوا نحكي صوالح هكا معلومات زينين عدين ومنا، درت كلش. انا شنو نقول لروحي؟ تسمى انا الفن في روحه ولا كيف؟ انا فن وعندي رجلين كي هذوك مؤثرين وفنانين. غير هذه برك هذه رديتوها زعما les abonnés بزاف منا، ما ولات تشوف روحها قاعدة وهي ما دير والو قدام ربي. شدير شكون هذه؟ اعطيني موهبتك، هاي تغنيو، هاي نقولوا تغني. شو راهي دير لكم دروك كي عرفت روحها باللي الشيء رديتوها؟ شو راهي تطلق لكم؟ خوتي هذه الطفلة غير نشوفها يصرى ليها.